كيفية اختيار user شبه رباعي للتيك توك 2024. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. رجعت وياكم في فيديو جديد عن كيفية اختيار user شبه رباعي للتيك توك، لكن قبل لا نبدأ الفيديو لا تنسى الاشتراك بالقناة وتفعيل الجرس حتى توصلكم كل الفيديوهات. هنا نخلي ال user اللي عندنا شبه رباعي، مثلا هذا ال user شبه رباعي. تقدرون تغيرون اي حرف، تمام، وتسوونه مثل ما تريدونه، مجرد تغيرون الاحرف من ذني اليوزرات اللي راح اخليها لكم. كذلك تقدرون تاخذون هذه اليوزرات من قناتنا على التليجرام. كل اللي تسوونه تغيرون احرف فقط، وهكذا. واللي هنا وصلت وياكم لنهاية الفيديو. لا تنسون الاشتراك بالقناة و like للفيديو. دمتم بخير.